السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير DZ. اليوم الحصة تاعنا وين مصطفى مازا الأقرب لخلافة حكيم الداب، يعني والمدرب يرفض التجديد ويرحل نهاية أجواء القادم. هذه هي الاخبار اللي راهي. حنا قبل لا نبداو الموضوع تاعنا جماعه، ما تنساوش بارطاجوا لنا les vidéos تاعنا، على الاقل نوصلوا 1000 j'aime باش نسقطوا كل التبليغات على قناة شوبير DZ. وما تنساوش تفعيل الجرس. وانكشفت صحيفة جزائرية ان مصطفى مازا بات المرشح الابرز لتولي منصب مدير رياضي التقني في شبيبة القبائل خلاف لحكيم مدان، والذي أقيل من مهامه مطلع الشهر الجاري. في هذا الشهر اللي رانا فيه هو الهادي والتعليم كل شيء، وهذا اختيار. يعني لا باغيين حنا، كثر خير الدولة تاعنا وين بنات ملاعب، بنية تحتية رياضية يعني من مستوى رفيع، لكن نقطة ضعف اللي لازم نتولهوا لها، نقطة ضعف شتي؟ لا، خاصنا اطارات اللي تكونت، اطارات اللي تنتظر باش يعطوها الفرصة باش تخدم، اطارات اللي يعطوها الفرصة باش تخدم، باش يعطوها الفرصة باش تبين المستوى تاعها. حنا ما كاش، حنا هما كاين اللي يروح للاستديو يهدر كيما ذاك تاع السطيف اللي حلوا اكاديمية مع حلفايه، هاك كان manager مع وفاق سطيف في وقت مضى، راهم قاضبين اكاديميه. كان يجي يهدر ويهدر بمستوى، الناس طايحة عليه تعاير فيه وتسب فيه. دروك نتايا هذا مصطفى مازا ولا اي، يعني كيما ذاك في الهداف بولحيا، هو كان يلعب neuf، لعب في l'USMA، لعب في سطيف، لعب في l'équipe nationale فاني في وقت حاليلو. ايا دروك هذاك فاني تكون اطار، بصح ما صابش وين صاب منظر، راه يروح يهدر. بصح شكون اللي يجي يعايره؟ يعايره مسيلمة الكذاب، يعايره غسان الكلاب، يعايروه ناس ما يعرفوش كرة قدم. تعايره نتايا خاطر ما تعرفش كرة قدم، تعاير ناس نتايا ما تعرفش كرة قدم. تاع تعطيه وتحكم عليه في الميدان، تحكم عليه في الميدان. انت واحد كيما مصطفى مازا، manager يعني معتمد لدى الفيفا، قاري، عنده les diplômes في التدريب، عنده كاع، يعني عنده بزاف les diplômes باش يخدم، بصح ما يقبلوش خاطر حنا هذه النقطة السوداء اللي راهي فينا حنايا، هذه النقطة السوداء اللي راهي فينا. ما نعطوا الكفاءة تخدم، ما نعطوا الكفاءة. انت انا سمعت باللي لامسيه راهي بيجيب جمال بالعمري، قال لك خاطر كاسب خبره. تاع خبره؟ عشتي مدير فني ولا انت كي مخلي ولد l'équipe، ولاد l'équipe، بيجيب جمال بالعمري تعطيه منصب حساس، وهذا منصب حساس، هذا منصب حساس. هذا انا كي نسمع باللي مصطفى مازا عطاوه هذا المنصب، نسمع واحد اخر عطاوه منصب، ويكونوا خدامين خدامه، تفرح تقول باللي هذا هو الاصلاح الحقيقي. بصح الاصلاح الحقيقي احنا مازلنا ما وصلناه. الناس تكسر في هذا الاصلاح تاع الدوله، الناس تكسر فيه، يكسروا في الاصلاح خاطر علاه؟ ما تساعدهمش، هذا الاصلاح ما ولاش يساعدهم. هذه هي اخويا. يعني وكشفت صحيفة جزائرية أن مصطفى مازا بات مرشح الأبرز لتولي منصب المدير الرياضي التقني في شبيبة القبائل خلافة لحكيم مدان الذي أقيل من مهامه مطلع شهر الجاري. هي حكيم مدان راه في 4 شهور ولا 5 شهور ما راهش هنا بالجزائر، يعني ما كاش كاين الجزائر باش يكون على بالك. يعني وين مصطفى مازا لاعب معروف، لعب كرة قدم، لعب في les catégories كاع تاع l'équipe nationale، احترف. في البرتغال، احترف، لعب كرة قدم، يعرف كرة قدم، يعرف كاع ابجديات كرة القدم يعرفها. يعني كي تعطيه المنصب ما غاديش يكون ثقيل عليه، منصب ثقيل عليه. ماشي تروح تجيب واحد نتايا اداري، ورقة وستيلو، ما لعبش كره قدم، يتبع ملاعب العالم، تعلم كره قدم مع ملاعب العالم، ومن بعد يجي يبلعطك نتايا اللي لاعب senior، لاعب 20 عام. كيفاه senior؟ لا، غير senior لاعب 20 عام، 15 عام، 16، senior. senior قالت كي تطلع 17 عام تسيب روحك لاعب، ما تجي تكمل ال carrière تاعك تسيب روحك لاعب 20 عام senior برك، بلا catégorie، عامين عامين عامين، يعني يحسبوا لك كاع، يسيبوك لاعب قريب 30 عام، 38 عام، 30 عام. هاو باش دير حساب، باش ديروا حساب. هذه احنا ماذا بينا ناس تخدم، ماذا بينا. انا نفرح كيما كي نسمع كيما هكا، تسمع انت في ال CRB يجيبوا لاعب قديم وعنده كفاءة، ماشي قضية تاع لاعب سابق وصايك، لا، هذه بكري كانت entraîneur لاعب سابق، احترام واش قدم للنادي، يجي باقي entraîneur. لا، دروك راهي كرة حديثة خويا، قراية، مواكبة الوقت، تمشي مع الوقت، هذه هي، تمشي مع الوقت، هذه اللي نحتاجوها، هذه اللي نحوسوا عليها حنايا. علاه تضرب نتايا تروح تجيب نتايا كيما انت تامن زياني، تجيبه JSK ما مدلكش خطوة تاع اضافه. انا مانيش ضد زياني كلاعب، راني دروك نهضر على زياني دروك. زياني في JSK ما مدلكش خطوة اضافه، خطوة هكا تضربها خطوة ما مدها لكش. شاد زياني جبته شا؟ ولا جبتو غير الاسم ولا جايبين؟ انا اللي يعجبني واحد برك، عنتر يحيى، نهار اللي جا لياسما قال لهم اعطوني عامين، عامين نخرج من الجزائر نجيب لكم les titres من l'Afrique. هو راح، بصح العمل تاعو هذيك الفترة بقات. جابوا في 6 اشهر وقيله، ما شحال، 4 اشهر ولا، جابوا زوج نجمات، جابوا تاع سيبر تاع افريقيا وجابوا تاع الكاس الكاف، جابوها خويا. صدق او لا تصدق، هذاك اللي عطاه مشروع وقال لك غادي ننجح فيه، ونجح فيه بالخف بالخف، نجح فيه ما قال وراه، بصح المشروع تاعو قعد، بصح نجح فيه. هذا عنتر يحيى، هذا اللي يعجبني من كاع ذاك الجيل هذاك. ولا راخو اللي ناجح ودام حاطين عليه بلا زاوي، هارا وين راحوا؟ هارا راحوا TP مازامبي ام classé premier، الله ينجحه، ام classé premier، الله ينجحه. شو الناس اللي تخدم، الناس اللي عندها كفاءة. هذا هو يقول لك انا كفاءة، ما خافش، راح لافريكا يخدم و classé premier، دايرينو فوق الراس، ناس حاطينه فوق ريسانهم. هذا هو يقول لك انا كفاءة، الله ينجحه برك.